بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. درسنا النهاردة هيكون عن كيفية إعطاء الأمر والنصيحة. عندنا أنا قلت قبل كده إن أنا ممكن أدي الأمر أو النصيحة عن طريق مصدر الفعل. في البداية يبقى أمر مثبت. طيب أنا هنا هستخدم never و always في إعطاء الأوامر. أولا never بمعنى أبدا، يعني الحدث ده لا يتم، يبقى never بمعنى أبدا أو لا. always بمعنى دائما، يعني الحدث ده ممكن يحصل بنسبة 100% لو أنا استخدمتهم كظروف تكرار. طيب لو ما أنا استخدمهم بقى هنا كفعل أمر أو بدي أوامر أو نصايح، هستخدمها إزاي؟ تعالوا معايا نشوف. always لازم يجي وراها مصدر الفعل، زي ما أنا بستخدم مصدر الفعل لإعطاء الأمر. أقول always tell the truth، دائما قل الحق، أو احرص على قول الحق دائما. ممكن أشيل كلمة always عندي هنا وأقول tell the truth، اخبر الحق او قول الحق، او احرص على قول الحق. نفس المعنى بالظبط، ولكن انا بدأت هنا جملتي بألويز، هنا بدأتها بمصدر الفعل، وده يعتبر امر مثبت او نصيحة مثبتة، ان انا بخبرك ان انت تحرص على فعل شيء. عندنا هنا كمان كلمة always be kind to others. عندنا always جاء وراها مصدر الفعل اللي هو verb to be، يعني دايما كن طيب أو كويس مع الآخرين، أو احرص على أن تكون طيب أو معاملتك عطوفة مع الآخرين. ممكن أشيل برضو هنا كلمة always وابتدي بمصدر الفعل عادي برضو لإعطاء الأمر، أقول be kind to others، يعني كن طيب مع الآخرين. طيب يبقى ده بالنسبة للأمر المثبت أو النصيحة المثبتة، يا إما مصدر الفعل يا إما always زائد مصدر الفعل. طيب أنا لو استخدمت never، أنا قلت عندي أمر مثبت وأمر منفي، يبقى ده هيكون صيغة الأمر المنفي أو نصيحة منفية. يعني إيه نصيحة منفية؟ بنصحك إن أنت ما تقومش بفعل شيء معين. ونيفر هنا بمعنى أبدا أو لا، وبيجي برضو وراها مصدر الفعل. زي ما أقول لك هنا never lie، يعني لا تكذب أبدا. او ممكن هنا never بتساوي في الحالة دي don't، يبقى never هنا بتساوي كلمة don't. ممكن اشيل never وابتدي الامر المنفي بتاعي اقول don't lie، يعني never lie don't lie الاتنين معنى واحد، بمعنى لا تكذب. طيب هنا كمان مثال تاني اقول never give up، يعني لا تستسلم او لا تيأس. نفس الكلام never بتساوي don't، يعني ممكن استبدل واحدة استبدلهم ببعض، يبقى اجيب don't هنا اقول don't give up. يبقى المثالين هنا او الجملتين هنا يعتبر امر منفي، يعني بنهيك عن القيام بعمل شيء. يبقى هنا عرفنا استخدام اخر لنيفر والويز. انا قبل كده عرفت ان هم ظروف تكرار. never كظرف تكرار، ان الفعل لا يحدث ابدا مطلقا، ما بيحصلش. always ان الفعل ده بيتم باستمرار او دائم الحدوث. يعني لو جينا نفهم اكتر المعنى never عكس كلمة always كظرف تكرار، ولكن لهم استخدام اخر عندي في النصيحة والامر. always بمعنى احرص او دائما حافظ على فعل شيء ما، يبقى انا هنا نصيحة مثبتة. ونيفر بنهيك عن القيام او بنصحك ان انت ما تقومش بفعل ما. وده كان الفرق ببساطة، يا ريت واتمنى ان يكون واضح لكم.